Bonjour mes chers élèves. Aujourd'hui, on va aborder le chapitre 5, la modification génétique des plantes. Donc on va consacrer cette vidéo à la première partie de ce chapitre. Le chapitre il est dédié au tronc commun sciences. Introduction. Une plante génétiquement modifiée est une plante dont le patrimoine génétique a été modifié par l'homme pour améliorer la production quantitative et qualitative. هاد plante génétiquement modifiée هي واحد البلانت اللي غيرنا ليها يعني لا جينيتيك ديالها يعني لا دي ان ديالها تدخل بطبيعة الحال الانسان، فهي عملية ارتيفيسيال. الهدف منها لاميليوراسيون دو لا برودكسيون، يعني نحسنوا من المردودية ديال هاد النباتات كونتاتيفمون اي كاليتاتيفمون بطبيعة الحال، من حيث الكمية ومن حيث كذلك الجودة ديال هاد النباتات، وبالتالي المردودية الفلاحية جيدة. quelles sont les techniques utilisées pour obtenir des plantes génétiquement modifiées؟ غادي نشوفوا مجموعة من هاد التقنيات التي تعمل على تغيير الوراثي ديال النباتات. quels sont les avantages et les dangers éventuels ديال هاد les plantes génétiquement modifiées؟ غادي نشوفوا كذلك les avantages وكذلك les inconvénients أو السلبيات ديال هاد العملية ديال التغيير الوراثي للنبات. غنبداو مع لا ترانسجينيز ناتوريل شي لي فيجيتو. هاد لا ترانسجينيز يعني ممكن توقع في الطبيعة بتدخل عناصر كما غادي نشوفو هنايا. لي بلانت peuvent être affectées par la gale de Collet, tumeur cancérogène. C'est une maladie causée par une bactérie qui s'appelle Agrobacterium tumefaciens qui pénètre suite à une blessure au niveau de plante, ce qui engendre une multiplication anarchique des cellules végétales. غادي نشوفو هاد العملية ديال التغير الوراثي للخلايا النباتية بتدخل هذه البكتيريا مسببة واحد الورم سرطاني على مستوى النبات. كمثال هنا غادي نشوفوا لاغال دو كولي اللي هو عبارة عن ورم سرطاني تسببه هذه البكتيريا بالنسبة للنباتات. إذا هاد لاغال غادي كنلقاوه بين المنطقة الجذرية للنبات وبين التيج ديال النبات غال دو كولي. كيفاش كتحدث هذه العملية هذه؟ إذا كتحدث بدخل واحد البكتيريا اللي هي اغروبكتيريوم تيميفاسيان. اذا هاد البكتيريا هذه هي المصدر ديال هاد الورم السرطاني بالنسبه للنباتات. اشنو كدير؟ البينيتر كتدخل سويت اون بليسيور، كيوقع واحد البليسيور في النبات، واحد الجرح صغير كتدخل منه هاد البكتيريا ثم كتغير الطبيعه الوراثيه ديال الخلايا النباتيه، ما يسبب لها واحد لا ملتيبليكاسيون انارشيك غير منظم. اذا تتكاثر الخلايا النباتيه بشكل غير منظم مسببه يعني هاد الورم وهذا التكاثر العشوائي للخلايا النباتيه. اذا كما كتلاحظوا معايا في هذه الوثيقه، عندنا نبات عاديه حدوث واحد البليسيور ثم اذا دخول هذه البكتيريا اغروبكتيريوم تيميفاسيان. عندها واحد البنيه تري سامبل. كما كتلاحظوا معايا الكروموزوم ديالها وعندها واحد البلاستيد دائري يتكون من واحد لا دي ان تي ترانسفيرون، هو اللي كيعمل على نقل هذه المورثه التي تدخل في التركيب ديال الخليه النباتيه، مما يسبب إذن تكاثر عشوائي للنباتات. إذن سنرى تفاصيل أكثر يعني بخصوص هذا البلاسميد اللي غادي تستعمل من بعد من طرف لي سيونتيفيك من أجل إحداث يعني التغيرات الوراثية على مستوى النباتات. هذا البلاسميد عنده واحد القدرة ديال نقل هذا الجزء ديال الدي ان وإدماجه مع الدي ان الخلية النباتية، ثم إذا الخلية النباتية تصبح يعني جينيتيكمون موديفي وكتكون عندها واحد الصفة جديدة اللي هو التكاثر العشوائي، وكنتيجة تشكل هذا الورم على مستوى النبات. تري ريبوندو يعني في الطبيعة هذا لاغال دو كولي، يعني ممكن تكونوا ديجا شفتوه في بعض النباتات، إذن عبارة عن واحد الورم كيخرج يعني في النبات بسبب كما قلنا التكاثر العشوائي للنباتات. عندنا هذه الصورة ديال هذا اغروبكتيريوم تيميفاسيان، عبارة عن بكتيريا كما قلنا اللي عندها واحد البنية يعني تري سامبل اللي كتميز بهذا البلاسميد اللي غادي نشوفوه من بعد، يتم استغلالها لإحداث تغيرات وراثية مرغوب فيها عند النباتات. Au contact de la bactérie avec une cellule végétale, le gène bactérien peut pénétrer à l'intérieur du noyau et fusionner avec le programme génétique de la cellule végétale en acquérant un nouveau caractère, la capacité de se multiplier de manière anarchique, ce qui donne une tumeur. On dit que la cellule est modifiée génétiquement. La bactérie Agrobacterium tumefaciens réalise une transgénèse naturelle d'un gène
غراس او بلاسميد تي اي، البلاسميد اللي قلنا غادي نشوفوه من بعد هو السبب في هذه عملية التغير الوراثي. عبارة عن بوتي ADN bactérien sous forme d'un cercle contenant plusieurs gènes dans l'ADN T. دونك فيه مجموعة من المورثات اللي أهم هذه المورثات هي ديك ADN T التي يتم إذا نقلها وإدماجها مع ADN ديال الخلية النباتية. دونك في هذه الفقرة هذه فيه ما تم يعني شرحه سابقا، إذا عملية كيف تحدث. دونك برومييرمون غادي نشوفو تكنيك دو ترانسبورتور بيولوجيك اذا فيما يخص لا ترانسجينيز او لابوراتوار ولا ارتيفيسيال يعني بتدخل الانسان. دونك هنا غادي نشوفو كيفاش كدار هاد العمليه، شنو هما لي زيتاب ديالها. لي زيتاب دو لا موديفيكاسيون جينيتيك بار ان ترانسبورتور بيولوجيك. ان ترانسبورتور بيولوجيك يعني كيما شفنا بحال الحاله ديال اغروبكتيريوم تيميفاسيان، يعني نستغل القدره ديال هاد البكتيريا على احداث تغير في الخلايا النباتيه، ونستغل هذه الخاصية لصالحنا من أجل يعني إحداث تغيرات يعني مرغوب فيها بالنسبة للنباتات. غادي نشوفوا المثال ديال هذا النبات ديال المايس وإحداث تغيير في هذا النبات لكي يصبح مقاوما لواحد الفراشة يعني اللي كتقضي على أو اللي كتنقص من المردود ديال الفلاحية ديال هذا النبتة. دوك أولا identifier le gène d'intérêt sur un organisme donneur. دوك هنا في البداية نقوم ب يعني عزل وتعرف على ما يسمى جين دانتيغي، يعني واحد المورثة مرغوب فيها يعني اللي بغينا ندمجوها. اولا كنعزلوها، يا اما كناخذوها من واحد الاورغانيزم، يا اما يتم يعني صناعتها، ثم بعد ذلك ايزولي لو جين دانتيغي علي دونزيم ديزولاسيون. دونك الا غناخذوها مثلا من واحد الاورغانيزم يعني كيكون عنده واحد لا دي ان فيه مجموعه من لي جين، غادي نحاولوا نعزلوا هذيك اللي بغينا بالضبط، وكنستعملوا ما يسمى دونك لي زونزيم ديزولاسيون. كاين انزيمات خاصه بهذه عمليه العزل ديال المورثات وقطعها. ثم بعد ذلك عندما نقوم بعزل هذا الجين دانتيغي انتغري سو جين دون لو بلاسميد تي اي داغروبكتيريوم تيميفاسيان الي دونزيم دو ليزون. كنجيبوا هذا الجين دانتيغي وكندمجوها في هذا لاغروبكتيريوم تيميفاسيان يعني في البلاسميد كما كتلاحظوا معايا هنايا. كناخذوا هذا البلاسميد كنحيدوا منه هذه المورثه اللي هي طبيعيه عند البكتيريا، ثم نقوم بتعويضها بالمورثه الجديده اللي بغينا حنايا هذا الجين دانتيغي، وكنحصلوا على واحد البلاسميد اللي هو موديفيي جينيتيكمون. كنعاودوا نرجعوه للبكتيريا، ثم باش نخليو هذه البكتيريا دير العمل ديالها ملتيبلي لي بكتيري بورتون البلاسميد تي اي موديفي. دونك عندنا لي بكتيري اللي عندها هذا البلاسميد موديفي فيه المورثه اللي بغينا حنايا، كنعرضوها لواحد العمليه ديال لا ملتيبليكاسيون لكي تتكاثر، باش يكون عندنا بزاف ديال لي بكتيري اللي عندهم نفس الخاصيه اللي فيها يعني المورثه اللي بغينا. ثم بعد ذلك cultiver les cellules végétales et les bactéries modifiées dans un même milieu de culture. من بعد كنزرعوها مع الخلايا النباتيه يعني في نفس الوسط، كنخليو لي بكتيري اللي هي موديفي جينيتيكمون مع الخلايا النباتيه اللي بغينا نديرو فيها التغيير الوراثي. سيليكسيوني لي سيلول فيجيتال موديفي جينيتيكمون. بطبيعه الحال هذا الوسط الزرع اللي فيه لي بكتيري مع لي سيلول فيجيتال غادي توقع عمليه ديال لانتيغراسيون ديال ديك المورثات يعني في لا دي ان ديال الخليه النباتيه، حيث ان هذه البكتيريا دائما عندها ديك القدره ديال نقل هذا البلاسميد الى داخل الخلايا النباتيه، ثم يقوم بعزل وتحديد هذه الخلايا النباتيه اللي وقع فيها التغيير. ثم بعد ذلك كولتيفي لي سيلول موديفي او لابوراتوار. دونك نقوم بوضع هذه الخلايا في وسط الزرع لكي تنمو وتتكاثر والحصول على نباتات اذا جديده. دونك بعد الحصول على نباتات جديده ترانسبورتي لي نوفيل بلانتول موديفي دون ان شون. دونك من بعد كناخذوا هاد لي بلانت وكنزرعوها بطبيعه الحال في واحد لو شون، في واحد الحقل، وكنحصلوا على نبته اللي هي مقاومه للحشره اللي قلنا لابيغال ايبيدومايس كابابل دو سو ديفوندر كونتر لابيغال. دونك هذه هي العمليه يعني التكنيك دو ترانسبورتور بيولوجيك من اجل يعني احداث هاد لا موديفيكاسيون جينيتيك على لي بلانت. دونك تقنيه من خلالها يعني يتم استغلال القدره ديال هاد البكتيريا على ادماج مورثه في لا دي ان ديال الخلايا النباتيه.
التقنية الثانية هي technique de bombardement de l'ADN. Donc c'est la technique d'introduction mécanique du plasmide basée sur l'injection du plasmide modifié lié à des particules minérales très fines par un canon à projection, canon à ADN, d'une grande vitesse vers les cellules végétales afin d'intégrer le gène d'intérêt dans l'ADN végétal. Donc هنا نقوم بإدماج يعني le gène d'intérêt أو هذه المورثة المرغوب فيها بطريقة forcée يعني بقوة، وذلك بقذف جزيئات تحمل هذه المورثة اللي بغينا في اتجاه الخلايا النباتية ويتم إدماجها يعني بشكل فورسي. دونك هنا عندنا تقنية ميكانيك العكس ديال قبيله اللي هي تقنية بيولوجيك. دونك هنا عندنا لي بلاسميد حاملة لهذه المورثة اللي بغينا، كنحاولوا نربطوها مع دي بارتيكول مينيرال، ممكن تكون خاصة كتستعمل معدن الذهب، يعني دي بارتيكول صغار بزاف ديال هذا المعدن تري فين. ثم عندنا واحد الجهاز، واحد الكانون قذيفة يعني يتم بواسطتها قذف هاد لي بارتيكول مينيرال، كتسمى دونك كانون ا بروجيكسيون او لا كذلك كانون ا دي ان، باعتبار اننا كنقذفوا به ديك البلاسميد اللي هو لا دي ان حامل للمورثة المرغوب فيها. ثم كما كتلاحظوا عندنا خلايا نباتية يتم قذفها بهاد لي بارتيكول، وهاد لي بارتيكول بطبيعة الحال كتدخل في الخلية النباتية، كتدخل الى داخل الخلية النباتية. ثم بعد ذلك إذا بعد دخول هذا البلاسميد إلى الخلية النباتية يدمج مع الدي ان الخلية النباتية، إذا محدثا التغير الوراثي اللي بغينا. دونك يكون عندنا الدي ان ديال لي سيلول فيجيتال موديفي. دونك هنا استعملنا لي بيل دو تانغستين. دونك التانغستين هو واحد المينيرال كذلك بحال الذهب كما قلنا، كنربطو معاه هذا الجين دانتيغي يعني قبل قذفها على الخلية النباتية. ثم تقنية ثالثة هي التكنيك دو لا فيزيون دي بروتوبلاست. Donc on obtient le protoplaste d'une cellule végétale en détruisant sa paroi cellulosique avec des enzymes spécifiques. إذا كتعرفوا أن الخلية النباتية عندها ما يسمى paroi cellulosique. دونك هاد الباروا اللي هو ريجيد كيحمي هاد الخلايا النباتية، دونك يتم تدميره بواسطة أنزيمات خاصة، نعرضه لأنزيمات خاصة ويتم التخلص منه لكي تبقى خلية بسيتوبلازم فقط. ثم بعد ذلك cette technique consiste à provoquer la fusion des cellules végétales sans leur paroi cellulosique pour obtenir des cellules hybrides avec de nouveaux caractères héréditaires. Donc كندمجوا هاد الخلايا اللي هي خالية من الباروا سيلولوزيك كما تلاحظوا هنا، ديال الخلايا نباتية بدون باروا سيلولوزيك، ثم نقوم بإدماجها. دونك نتحدث عن بروتوبلاست عندما تكون خلية نباتية إذا بدون هذا الغشاء السيلولوزي أو الجدار الهيكلي اللي كتميز به الخلايا النباتية. إذا إدماج هاتين الخليتين يحصل على نبتة جديدة تحمل يعني ADN إبغيد هجين بين هاتين الخليتين. إذا كما كتلاحظوا معايا هنا مثلا لي طوماط et le pomme de terre dans la même plante. دونك يتم إنتاج هاد لي طوماط et le pomme de terre في نفس البلانت، باعتبار أن الخلية الأصلية فيها إدماج ديال خليتين، خلية ديال نبتة البطاطس ثم خلية نبتة ديال الطماطم. إذا هذه العملية ديال لا فيزيون دي بروتوبلاست. Donc merci pour votre attention mes chers élèves. Donc à très bientôt avec la deuxième partie de ce chapitre. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.